بسم الله الرحمن الرحيم. مواطن من بلدية عين نقل، البلاد راهي في خطر، راهي فايتة 300 كورونا، وراهي الناس تدرق على بعضها وتعدي في بعضها وماشي راحمة بعضها. نطلبوا من القيادة تاع الدرك الوطني تاع عين ناقة شاب رقاد يتدخل بقوته، يتدخل يدير يد من حديد، الدبوس الكرفاش النسخون تاع البلدية هذوك تاع التريتوارات هذيك، راهي البلاد مخوذه. راهي نقول لكم راهي 200 فايته 300، راني على كلامي صادق، وروحوني نسمي لكم دار دار زنقه زنقه. قال واحد مخ البلاد راهي في خطر، وكي تروح للسبيطار يشوفوك كالكلب، ما يشوفوكش بشر، يشوفوك يقعدوا يبعدوا عليك كورونا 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 كورونا. واش كورونا هذه؟ معليش هاي كورونا، استقبلني قوم بيا اخويا الطلابين ما جيت تهزك. الحماية المدنية عيطت لها هذيك النهار، جات طيشتني في سيدي في عين ناقة. يا ولدي دوني سيدي عقبه، قال لك سيدي عقبه خويا تهزك سيدي عقبه تديك عين ناقة. عيطت عين ناقة قال لك l'ambulance ما تهزش. عيطنا بالطوموبيلات يقول لك ما نهزش، كيفاه نديروا؟ الشعب هذا يموت في البلاد هذه، الشعب هذا يموت. شوفوا لنا حل، البلاد راهي في خطر، وبحول الله من هنا 10 15 تسمعوا وتشوفوا في البلاد هذه هاي بدات تنجح. واللي يقول لك ما كانش كورونا، كورونا 100% كاين، كورونا 100% كاينه، ما هي سياسة ما هي هضره، هيف راهي الناس تصالح كالذباب. وارواحوا لعيناقه، وارواحوا لي يعني في عيناقه. ال numéro تاعي 0662 74 23 75. نتحمل مسؤوليتي، راهي بلاد ميخوذه، راهي ريحه فايحه في نيفو الواحد ما قد ياكل ما قد يشرب والو. نطلبوا منكم ونطلبوا من ربي تدخلونا، هذا ما كان. يد من حديد ثاني، يد من حديد، نطلب منك يا شاب رقاد يد من حديد، ما تستناش تو. البلاد راهي راح تروح للهاويه، وراه ناس اميين، لا عندنا جمعية ينعتونا، لا عندنا كمامات يجيبونا، لا عندنا ايما يرصدوا فينا، يصلي يقول الله اكبر صلوا في بيوتكم ويدخل يا خويا دير ربع ساعة ولا 10 دقائق، دير 10 دقائق اسيدي. قال بعد ولا بعضكم يا خاوتي، هذا درس خفيف، درس خفيف ماشي عيب يا اخي، مش يخدم في السياسة يا اخي، مش يدير في التحريض. قال يا خاوتي راهي هاي كيفاه هاي كيفاه هاي كيفاه، واش راهي البلاد يتخذتهم يجبدوا رواحهم كيفاه يهضروا. نطلبوا من السيادة تاعكم، نطلبوا من رئيس الدائرة، نطلبوا من الوالي، يا سيدي الوالي عينا قام يخوذها، يا سيدي رئيس الدائرة عينا قام يخوذها. راني نقول لك رانا رايحين نفنوا، والله لا رايحين نفنوا، الناس كلها تشس في الديار، لا كروكونيل هذا، لا سخط، لا دواء، لا والو. هذا الزنك هذا ما كانش في السبيطارات، ما كانش حتى عند la pharmacie. عدنا نديرو في الحشاش، نديرو في الرند، نديرو في الغرفة، نديرو في الزعتر، نديرو في الشيح، نديرو المهم دخلونا. نطلب منك شاب رقاد، ونطلب من سيادة الوالي ورئيس الدائرة دخل، راك انت المسؤول علينا في البلاد هذه. رئيس البلدية ما كانش، الاعضاء هم ربنا ولا توكلنا. البلاد هاي تلقف، هاي البلاد هاي تلقف. وراني نتحدى يقول لك هذاك راني موجود، ارواحوا لي للدار تلقاوني. كلامي راهو مديك، نطلب حتى من المحكمة شوفوا دخلونا، راهي البلاد ميخوذه، البلاد راهي ميخوذه. ونطلب من السيادة تاعك سيادة شاب رقاد الدبوس، رانا جهال اميين جهال ما نعرفوا والو. ويقول لك كورونا سياسة، شنو سياسة؟ كنت تحكم نقول له دوك تشوف السياسة كيفاه. يا نقسم لك بربي الماكلة تروح لك، شهية تروح لك، شهية الريحة تعود خرجت لك من نيفك تغدد. واللي راهم المرضى كلهم على بالهم، راهم يسكروا فيا، راهم يسكروا فيا. نطلب منك هاني في داري، اذا كاش ما ذاك هاني موجود، تحاسبني بالهضره تاعي. رانا في حاله، رانا في حاله، رانا في حاله. ازل بدخل لنا، شوف لنا حل. البلاد راهي ميخوذه، وراه ما كان لا حجر لا والو. راك تشوف فيها تحكم تحت البلدية هذيك تقول تطلب هذيك. روح تروح لدارك يا سيدي، احكم دارك يا سيدنا ربيها، احكم دارك، احكم دارك يا سيدي اللي تمرض. وهذا ما فرقتش بها كيفاه جاتني، كنت نحنحن كي نعاود ننقز ننقز، ما فرقتش بروحي نلقى ميخوذ. الروزما هاي ماشي طلعت لي النسبة 3% ولا 2%، الحمد لله. وكاين رجال راهي ب 25 وب 30 وب 40 وراهي تموت. هاي اليوم راحت لنا امراة من اعز النساء، تخدم في المدرسة طيبة، تبكي الناس عليها كل. من التهاون تاعنا، من التهاون تاعنا. العراس يا سيدي تبقى شاب رقاد ديك الليلة البارودي كنت ادري المكاحل هذيك كلاب بنين كلاب، المكاحل هذيك كنت شاطح الذر تضرب في الهنكل ولا مش نعرف واش يسموا فيه كلاب كلهم. دخلت السياسة هذه كورونا، كورونا راهي هم. نطلب منك سيادة شاب رقاد تدخل، انت هو راجل البلاد، وما عندناش جمعية في عيناك تقول كاين الكمامة، ما كاينش في عين واحد 15000 الكمامة، ب 10000 الكمامة، واش نديروا هذا؟ وهذا ما كان سيادة مسؤولين، سيادة الوالي، سيادة رئيس دايرة، شاب رقاد، قطاع الصحة، قطاع العسكري. هاني مسمي، راك تعرفوني، هاني نهضر على كلامي. البلاد راهي في خطر، راهي فاتت 300 وارواح نسمي لكم دار دار كما يقولوا، هذا راهي مخيذه ومدرقه على بعضها الكل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.